عام 1985 تم اختراع أول آلة عرض سينمائي على إيد الأخوين لومير، الشيء اللي آذن ببدء عصر الإنتاج السينمائي. وعام 1915 تم إنتاج الفيلم الأمريكي ميلاد أمي. وراء ب10 سنوات تم إنتاج الفيلم السوفيتي المدمرة بوتماكين. وراهم ب10 سنين تم إنتاج الفيلم النازي انتصار إرادة. ورغم الشعبية الكبيرة اللي حصل عليها فيلم ميلاد أمي، وإنه فيلم المدمرة بوتماكين كان الأفضل إنتاجا حسب رأي أغلب النقاد بوقتها، إلا أنه تم اتهام هاي الأفلام بالأدلجة. وقبل ما نحكي عن سبب هذا الاتهام، اتركونا نجاوب بالبداية عن السؤال الأهم، هو شو يعني مؤدلج أصلا؟ الأيديولوجيا ماهيتها ونشأتها والغرض منها. وبعد السلام عليكم، أنا عماد الدين وأنتم عم تشوفوا فيديو جديد من عماد شو على قناة السبيل. وقبل ما نبدأ بدي إياكم تدعمونا باللايكات، وإنكم ترفعوا مشاهدات هذا الفيديو قدر الإمكان ليصل لأكبر عدد ممكن من الناس وتعمل فائدة. وهلا خلونا نبلش. مفيد، بتعرف شو عم تذكرني اليوم الخناقة اللي دايرة بين الروس والأوكران؟ يا سيدي عم تذكرني بفيلم قلب شجاع، بتتذكروا شي؟ لا لك هذا الفيلم اللي مثل فيه دور البطولة ميل جيبسون. ايوه هذا هو اللي بنقتل آخر شي. مفيد وينك؟ ليك شكله بلش فيديو جديد لعماد؟ روح خليني تابعه وافهم عن شو بده يحكي اليوم، وبالمعية بدي اشوف شو تعليقه على الأحداث الجارية. ايه روح خاطرك الله معك. شو؟ كأني سمعتك عم تحكي عن ميل جيبسون. كنت عم قله لمفيد انه هاي المشاجرة اللي دايرة هلا بتذكرني بفيلم قلب شجاع. مشاجرة؟ مين هدول اللي عم يتشاجروا؟ الروس والأوكران. شو انت مو عايش معنا على الكوكب؟ عم يتشاجروا لكان؟ ليش محسسني انه جماعة كانين شراكة بلعبة تريكس وعم يتقاتلوا لانه واحدهم ما فهم على شريكه ورماله الورق يلي بده اياه؟ يعني برأيك رح تقوم حرب عالمية ثالثة؟ كثير بيهمك تعرف؟ ايه كتير. لماذا؟ لأنه بيني وبينك إذا في حرب عالمية ثالثة ولا بد عامل حسابي يقوم توبة نصوحة، لأنه في عندي كم ذنب لساتهم معلقين وللأسف لسه لهلا ما تبت عنه. شو هالمنطق الأعوج ها؟ يعني أنت ما بتتوب إلا إذا تيقنت إنك حتموت؟ هلا فهمني، في حرب ولا ما في؟ حدا قال لك إني أنا بشتغل بالتنجيم شيء؟ أو إني بعلم بالغيب؟ أو إنه الحجاب مكشوف عني؟ بفهم من كلامك إنك عاجز عن استقراء المستقبل. قال يستقرأوا قال، ليش مين قدران يستقرأوا؟ عزيزي هاي شغلة ما بيعلم فيها غير ربك. سمعت لك إنه عم يلموا متطوعين يحاربوا مع الأوكران، بس هون خطر ببالي سؤال، إنه كيف الواحد هيك بهالبساطة بيقدر يعرض حياته للخطر؟ إيه والله الروح غالية يا أخي، مو؟ جميل جدا، عجبني سؤالك ويرتقي لأنه يكون سؤال صحفي، لذلك أعطيني إذنك وركز لي باللي جاي. كل آذان صاغية، هات لشوف. الإنسان مثل ما بتعرف بيجي على هي الدنيا ورقة بيضاء، ومع مرور الوقت ببلش يكتب ويرسم عليها مجموعة من الأفكار والمعلومات عن المكان والزمان اللي هو موجود فيه، أضف إلها معلومات عن طبيعته وطبيعة الوجود، ومن خلال تطور إدراكه لهي الأفكار والمعلومات بيتشكل وعيه وبتتولد عنده بعض العقائد والمسلمات يلي على أساسها بيقيم سلوكه وأفعاله ضمن المحيط اللي بيكون عايش فيه. أضف إنه بيفهم من خلاله غاية وجوده، وعادة بيكون الوسيط اللي بنقله بيقنوا هي الأفكار والمعلومات هن أهله، الدائرة المحيطة فيه، شبكة معارفه يعني. أضف إلهن المجتمع. بس يا حزرك مين كان المسؤول عن توليد وتنظيم هي الأفكار والمعلومات؟ إيه برأيي إنه الواحد غلط. هذا كان دور الدين. شو الجديد بالموضوع؟ معلوماتك قديمة وبايتة، طول بالك جايك بالمعلومات الفريش. بالقرن الثامن عشر ومثل ما بتعرف بدأت مرحلة أفول الدين خاصة بالمجتمعات الغربية، لذلك فقدت المؤسسات الدينية قدرتها على التأثير بالمجتمع، وصارت حتى عاجزة عن خلق الوحدة والانسجام بين أفراده، حتى إنه تم تهميش الدين بالأنظمة الفكرية الغربية للدرجة اللي بيقول لك فيها أستاذ علم الاجتماع بجامعة واشنطن ألفين جولدنر إنه الدين صار بهداك الوقت سعره بسعر أي مزهرية أو تحفة مزين فيها بيتك، يعني شغلته صارت الزينة مو أكثر. الشيء اللي أدى لظهور أزمة عقائدية عند الشباب الغربي، وهذا الشيء خلى إنه من الضروري خلق نظام عقائدي يسد هي الثغرة يلي ترك تهميش الدين. فهمت عليك؟ قصدك مثل وقت يكون الواحد هائم على وشه. مزبوط، هذا أفضل توصيف لحالة الشباب الأوروبي بهداك الوقت. شو هالفصاحة هي منين جايبها؟ ذكرني أعطيك عليها أحسنت ثابر إلى الأمام بعد ما يخلص هذا الفيديو. الفيلسوف الفرنسي أنطوان دوت غاسي قال لك ليش ما نحط منهجية علمية شغلتها بدل دراسة الظواهر الطبيعية هي دراسة الأفكار، وبالتالي فرز هي الأفكار من خلال هي المنهجية حسب درجة صحتها، وهيك بنخلق منظومة من الأفكار المثالية بتساعد المجتمع والفرد على إيجاد التصور والوعي الحقيقي للعالم اللي هن عايشين فيه. وسمى هذا العلم بالأيديولوجيا، أو باختصار شديد علم دراسة الأفكار. وليش عم تقول باختصار؟ ليك واضحة، علم دراسة الأفكار. شو كيمياء؟ ليش ما قلت لك انه نحن جماعه فظيعين؟ لانه بدها تصير مدعكه طويله عريضه على المعنى المقصود من هذا المصطلح وكيفيه توظيفه، لا وآلية استخدامه كمان. بناء عليه رح يحصل على دزينة تعريفات محترمة كل واحد على حسب وجهة نظره وفهمه للمصطلح. الله وكيلك الشاطر بس اللي بده يعرفه. بدون طول سيرة وكبديل عن الدين، كان دور الأيديولوجيا هو خلق نظام عقائدي منافس للدين وقادر على التأثير وتوجيه العامة. عندك مثلا بالحكم، الدين هو اللي كان يعطي الشرعية للحاكم، وبهي الطريقة غالبا ما كانت تنحصر الصراعات على الحكم. بالمرشحين للحكم
القادرين على الحصول على هي الشرعية حال وصلوا للسلطة، مثل الأخوة مثلا بعد ما يموت أبوهم الملك. هاي القاعدة كانت شغالة عند الكل دون استثناء، من أقصى الشرق لأقصى الغرب. حتى بالحالات اللي كانت فيها السلطة الفعلية بإيد جماعة غير الحاكم، كانوا مضطرين يحطوا حاكم ولو شكليا له مشروعية عند الشعب. ملوك أوروبا مثلا كانوا ياخذوا مشروعية حكمهم من البابا. المنصور بن أبي عامر الملقب بالحاجب المنصور كان حاجب الخليفة الأموي بالأندلس هشام المؤيد بالله، والحاكم الفعلي إلها بسبب صغر سنه لهشام. ورغم انه كان قادر على عزله لهشام، الا انه كان بيعرف انه حركه مثل هي ممكن كثير تخليه يفقد مشروعيه حكمه، وبالنتيجه قيام الثورات عليه لهي الدرجه واكثر. وهذا النظام مثل ما قلت لك كان ماشي على الكل دون استثناء، ولحتى تغيره كان لازم تقوم بثورات لا تبقي ولا تذر. وهون كان دور الايديولوجيا هو خلق نظام حكم جديد مشرعا. اما بالمجتمع وكبديل عن الدين، فكان لازم على الايديولوجيا خلق فكره ممكن تتحول بعدين لقضيه يتوحدوا الناس حواليها ويعيشوا لاجلها، ناهيك عن انه تعمل نوع من الاندماج والانسجام بين افراد وطبقات هذا المجتمع. هذا غير قدرتها على شحن الهمم، اضف الى القدره على الحكم على سلوك الانسان وتقييم افعاله ووضع معيار لما هو صواب او خاطئ بهي الافعال. على هي الحاله مهمه الايديولوجيا صعبه كثير. صحيح بالضبط. الفلاسفه والمفكرين الفرنسيين اسسوا لما يعرف اليوم بنظام الحكم الجمهوري كبديل لنظام الحكم الملكي اللي كان سائد، وكان اخذ شرعيته من الكنيسه مثل ما قلنا، ولغى رابطه الدين واستبدلها برابطه القوميه، لتكون هي اول نواه لظهور الايديولوجيات القوميه. الفيلسوف الانجليزي ادم سميث بالقرن الثامن عشر وضع اسس الفكر الليبرالي خاصه بالاقتصاد، وكان شايف انه الازدهار الاقتصادي ما بيتم الا بتحرير الاسواق التجاريه. توتغاسي كان هو مجموعه من المفكرين والفلاسفه الفرنسيين بوقتهم كانوا من اللي تاثروا بنظريات ادم سميث عن الليبراليه، فوضعوا على اساسها كثير من ما يسمى اليوم بمبادئ الجمهوريه الفرنسيه. صعود نابليون بونابرت واعتلاءه السلطه بفرنسا ورغبته بالاستئثار فيها فتحت باب الصدام بينه وبين منظري الثوره توتغاسي وجماعته. خساره نابليون لحملته بغزو روسيا وخساره فرنسا لجزء كبير من جيشها بوقتها كانت فرصه انه يتبادل نابليون مع دوتغاسي وجماعته الاتهامات ويحملوا بعض مسؤوليه الهزيمه. ولحتى يحصل على شرعيه لحكمه تحالف مره ثانيه مع الكنيسه يلي المفروض انه الثوره اصلا قامت ضدها وحملت ايديولوجيا معاديه لها. بوقتها ادعى نابليون انه ما يسمى بعلم الافكار او الايديولوجيا ما هو الا وهم، مجرد اضغاث احلام مو اكثر. الافكار مثاليه وكان اول من وصف دوتغاسي وجماعته بالايديولوجيين، ومن هون ظهر اول استخدام سيء للمصطلح، الشيء اللي خلى كل اصحاب الايديولوجيات اللاحقه يتبرئوا منه. ما فهمت شلون اصحاب ايديولوجيات وشلون تبرئوا منها؟ شو هالدوخة هي؟ عندي مثل ما قلنا تهميش الدين بالمجتمعات الغربية تسبب بظهور فراغ كبير، وسدا لهذا الفراغ وسعيا لما يسمى بالمثالية ظهرت الايديولوجيات تباعا كبديل عن الدين. الليبرالية الرأسمالية كانت من اوائل هي الايديولوجيات كفكرة قائمة على النفعية والفردانية، ناهيك عن ظهور الايديولوجيات القومية. عمك كارل ماركس وبسبب اتساع الرقعة بين طبقة البرجوازيين والعمال كان شايف انه الرأسمالية شر وشر مطلق كمان، سعرها بسعر ابليس، لانه من وجهة نظره كانت هي سبب معاناة طبقة العمال والكادحين. وهو كان شايف كمان انه الليبراليه الراسماليه كانت عباره عن ايديولوجيا باعت الناس الوهم. لذلك ورغم انه هو كان معادي لفكره الايديولوجيا الا انه نظر بعدين للشيوعيه كايديولوجيا مضاده. تباعا ظهرت النازيه بالمانيا والفاشيه بايطاليا، وتمكنت الشيوعيه بعد حمام من الدم بروسيا، الشيء اللي اذن بظهور الاتحاد السوفيتي. وانتبه لانه الكل كان شايف الايديولوجيا تبعه مثاليه واصلح للمجتمع. يا سيدي وخذ الكبيره كمان، بمنتصف القرن التاسع عشر ظهر مصطلح الفيمينيست او النسويه كنواه لاول ايديولوجيا من جنس واحد فقط رح تبدا كحركه مطالبه لبعض الحقوق المسلوبه من النساء بالمجتمع الغربي لايديولوجيا معاديه للجنس الاخر. كيف مطالبات ببعض الحقوق مثل ما عم تقول تحولت لايديولوجيا؟ يا سيدي العزيز كانوا بالبدايه عندهم مطالبات ببعض الحقوق مثل حق التصويت بالانتخاب، اضف لها لاحقا رفض السلطه الابويه. ورغم انه يقال انه كانت مدعومه من منظري الراسماليه الليبراليه امثال الفيلسوف الانجليزي النفعي جيرمي بنثام، ومو لشيء غير لدعم عجله الراسماليه تم التنظير لها لتصير ايديولوجيا معاديه للرجال بالمطلق، على اعتبار انهم سبب معاناة المرأة. مشان هيك يجب على المرأة الاعتماد على نفسها بالمطلق بعيدا عن هذا الكائن اللي اسمه ذكر، على حسب قول اهم المنظرين لهم بالقرن العشرين النائبة الامريكية بيتي فريدان، يلي قالت للنساء بكتابها اللغز الانثوي انه اذا كانوا فعلا عم يدوروا عن السعادة والصحة وايجاد زيجات افضل اضف لها الحصول على اطفال ناجحين بالحياة لازم تطلع من البيت وتروح تشتغل. طيب انت بتنكر انه فعلا بالعالم في كتير نساء مظلومين؟ لا ابدا، لكن مطالبتك برفع الظلم ما لازم يكون عن طريق ايديولوجيا معاديه للرجال بالمطلق، ثم انه حصر مشكله الظلم بالنساء فقط لحاله مشكله. على ضوء انتشار الايديولوجيات سالفه الذكر اشتعلت الصراعات والحروب وبلشوا الجماعه دعك ببعض، الشيء اللي مهد لنشوب الحربين العالميتين الاولى والثانيه، والنتيجه قتل تجاوز عددهم ال 100 مليون انسان، ناهيك عن الاصابات والدمار اللي خلفته هي الحروب. صحيح بتفق معك، بس انا بسمعهم عم بيقولوا انه نحن تعلمنا الدرس وهي الحروب ربتنا. مين نحن؟ ما فهمت.
الدول هي اللي عملت الحرب. طيب تعال لاعطيك الكبيره كمان، وهي خليها بيناتنا يا سيدي العزيز. بعد انتهاء الحرب العالميه الثانيه والدمار والضحايا اللي خلفته هي الحرب، الامريكان والبريطانيين كانوا شايفين انه السوفييت والايديولوجيا الشيوعيه شر مطلق ولازم القضاء عليها، وكمان الجماعه سعرهم بسعر ابليس، الشيء اللي خلاهم يتحضروا مباشره. وتطبيقا للمثل القائل دق الحديد هو حامي، للاستعداد لشن حرب عالميه ثالثه على السوفييت، خصوصا بعد ما صار عندهم قنابل نوويه. يعني الشغله ما عادت مكلفه عدم المؤاخذه. شو راس مالها يعني؟ الخسه اللي اكلناها قبل شوي، وكم طياره على كم قنبله نوويه، بيروحوا بزتوهم وبيرجعوا الشباب وخاصه الحكايه، جد مو مزح. هذا اللي كان عم يتم تدبيره. طيب اذا كلامك صحيح، شو يلي منحهم؟ يلي منحهم مجموعة من علماء الذرة يلي كانوا عم يشتغلوا على البرنامج النووي الأمريكي البريطاني، يلي ما يسمى بمشروع منهاتن، أمثال ثيودور هول وكلاوس فوكس وديفيد كرينغلاس. هدول العلماء وغيرهم فهموا إنه امتلاك قوة وحيدة للقنابل النووية رح يخليها كل ما قامت إيد عن رجل تهدد العالم فيهم وتتسلط على الأرض وتستسهل استخدامهم، خصوصا بعد ما شافوا الدمار اللي عملتها هي القنابل باليابان. فرحهم سربين للسوفييت كل المعلومات اللي بيحتاجوها لإنتاج القنبلة النووية. السوفييت بدورهم كانوا عم يحاولوا صناعة هي القنابل، مو إنه ما كانوا ولكن كانوا عاجزين عن انه يلاقوا الطريقه اللي بيحدث فيها الانفجار المتسلسل للذره. وفعلا بعد ما اجتهم هي المعلومات قاموا عام 1949 باجراء اول عمليه ناجحه لتفجير قنبله نوويه، وسط ذهول وصدمه الامريكان والبريطانيين، الشيء اللي خلاهم يتراجعوا عن خططهم لشن حرب شامله على السوفييت، مو لانه تعلموا الدرس من الحربين. ومن هون رح يشتد الصراع الايديولوجي ويتم التركيز عليه، رغم انه الاثنين كانوا رافضين اصلا فكره انهم مؤدلجين ومعتبرينها تهمه هن بريئين منها اصلا. فصار اي حدا بيعارض افكاري يلي انا شايفها اصلا انها الاكثر مثاليه والاصلح هو انسان مؤدلج ورجعي وبشكل خطر. وبدا الصراع على ادلجه المجتمعات، فطالما انا عاجز عن ادلجه المجتمعات بالقوه لاسباب قاهره طبعا، بدا العمل على ادلجه المجتمعات بواسطه الاعلام. السينما كانت من اهم هاي الادوات بالبدايه، لذلك تم اتهام الافلام اللي ذكرناهم اول فيديو بالادلجه، ورغم انه انتاجهم اصلا كان قبل الحرب العالميه الثانيه، لانه بوقتها كانت عمليه الادلجه صريحه وعلنيه. اما بعد الحرب العالميه الثانيه فتطورت اساليب الادلجه وصار فيها خباثه اكثر، لانه صارت ضروره مثل ما نوهنا قبل شوي، وتم استثمار كل ادوات الميديا ومؤسسات الدوله خصوصا التعليميه منها لخدمه هي العمليه. وانتبه وبدي ذكرك انه الكل كان شايف حاله انه على صواب، وانه الغايه واللي هي تمكين ما يسمى بالافكار المثاليه بالمجتمع تبرر الوسيله. شكيتك لله يا ميكافيلي. شو هي الوسائل؟ الحقيقه كثير. عندك مثلا مخاطبه عواطفك او مخاطبه عقلك الباطن عن طريق تمرير هي الافكار بالمسلسلات والافلام والبرامج الساخره مثلا. ولكن اهم استراتيجيه للادلجه هي التكرار، على اعتبار انه التكرار بيعلم الشطار. ما بيهم انك ترفض الفكره اول مره او حتى تشمئز منها، المهم انها تتكرر بذهنك. انا هون بشكل عام ما عم حدد نوع هي الافكار، لانه قد تكون الافكار صالحه فعلا وقد تكون فاسده، لكن انا فقط عم بذكر لك بعض الاساليب والاستراتيجيات المتبعه. حتى فيلم قلب شجاع اللي كنت عم تقول له عليه لمفيد تم تصنيفه كفيلم مؤدلج بسبب طريقه عرضه لقصه كفاح الاسكتلنديين ضد الانجليز، ناهيك مثلا عن استخدام عقيده الصدمه وراسماليه الكوارث يلي حكت عنها نعومي كلاين كطريقة لفرض الايديولوجيا النيوليبرالية على المجتمعات الثانية. طبعا التعليم هو من اهم هي الوسائل. عندك مثلا بالمدارس العربية تم تدريس الطلاب باغلب الدول العربية انه العثمانيين الاتراك كانوا محتلين، مو دولة مثلها مثل اي دولة سابقة، حكمت رقعة جغرافية كبيرة فيها من مختلف الاعراق والانتماءات، عاشت مثلها مثل غيرها مراحل النشأة والقوة والضعف والسقوط. وحتى بالمدارس التركية تم تدريس الطلاب الاتراك انه العرب خانوا الدولة العثمانية والاتراك. تخيل الوعي اللي كان عم يتم تشكيله بعقول هدول الطلاب. طيب ليش انحصر الصراع بس بين الرأسماليين والشيوعيين؟ وين الايديولوجيات الثانيه؟ راحت دعس بين الرجلين عدم المؤاخذه، او ما لقيت صدى وفشلت انه تلاقي قبول عند الناس، لانه مثل ما قلت لك الموضوع مو سهل، بكثير احيان انت بحاجه لثوره على الايديولوجيا السائده بهي المجتمعات، يعني بدك ثوره مثل الثوره الفرنسيه او مثل الثوره البلشفيه، لانه الايديولوجيا السائده ما رح تسمح لك ببساطه تطلع على كتافها وتاخذ محلها، رح تحاول انه تقمعك فورا. عندك الاناركيه مثلا او اللا سلطويه، هي النسخه الاكثر تطرفا من الشيوعيه، ما اجى مين ينصرها مثلا مثل النازيه والفاشيه او حتى الايديولوجيات القوميه الثانيه. حلو هالحكي، هات لشوف، بدي اعرف كيف بتحسن ايديولوجيا معينه تسيطر على مجتمع معين وتتمكن منه. المايك معه. جميل فعلا، وهذا السؤال كمان يرتقي لانه يكون سؤال صحفي. شو صايره اسئلتك صحفيه؟ هون بيقول لك الفيلسوف الصربي جون بلامينات، ما بعرف اذا لفظت اسمه صح، بقوا طريقه تعرفوا فيها كيف بنلفظ اسمه. المهم بيقول لك انه طبخه الايديولوجيا حتى تنطبخ بدها شويه مقادير، سواء عجبتك الطعمه او لا. هي العناصر اللي بدنا نذكرها لازم تكون متوفره فيها. فكره، عندك القابليه لانك تحولها لقضيه، ويصير عندك الاستعداد لتضحي مشانها، مثل المساواه
أو الحرية مثلا، القدرة على التوجيه والإقناع. بدون قدرة على التوجيه والإقناع انسى، اعتبر طبختك محروقة. آمرية توجيزية بمعنى تمتلك القدرة على الأمر والنهي، وبهي الحالة بصير عندك القدرة حتى على التبرير. يعني مثلا قمع قومية لقومية تانية ضمن نطاق جغرافي معين بيكون مبرر وجائز. يعني بالقلم نشرح فعل ممكن انك تحكم عليه بالصواب من خلال طبعا هي الايديولوجيا. والاهم هو خلق عدو دائم حتى تقدر تحافظ على تماسك المجتمع وتحد من الصراعات اللي ممكن تنشأ داخله، لانه خوفهم من هذا العدو رح يساعد على بقائهم متحدين. لك شو عم تساوي؟ عم اكتب هي المقادير اللي كنت عم تعدها، بركي بطبخ لي شي وحده. عم اقول لحالي انه ليش هاي الايديولوجيات ما يلاقوا طريقه يحبوا بعض فيها ويجنبونا هي الصراعات. ما قلت لك صاير اسئلتك صحفيه يا سيدي العزيز؟ صعب جدا وحتى مستحيل. ليش؟ لانه باغلب الاحيان بتكون هي العلاقة بين الايديولوجيات اما علاقة افتراسية مثل علاقة الاسد بالغزال. هدول كيف بدك تقنع لي اياهم يحبوا بعض؟ لا وتقعد لي اياهم على طاولة واحدة. او انه تكون هي العلاقة علاقة تنافسية بالضبط مثل علاقة فريقين كرة قدم عم يلعبوا المباراة النهائية لشي بطولة من هالبطولات. انت متخيل انه هدول ممكن يحبوا بعض ويلعبوا سوا؟ لا بدي اياك تاخذ لي شغله بعين الاعتبار. ولحتى حطك ضمن اطار الصورة يا سيدي العزيز، ما في شيء اسمه رأسمالية وحدة ولا شيوعية وحدة ولا حتى نسوية وحدة، كلهم منقسمين لفرق ومذاهب متصارعة. ولكن وبحالات قليلة ممكن لهي الايديولوجيات تلعب مع بعض. شو هي؟ إذا كانت العلاقة اللي بتربطهم مع بعض علاقة تكاملية، بمعنى حك لي لحك لك، يعني قائمة على المصالح المشتركة. كيف؟ ما فهمت. يعني مثلا بيتفقوا على ايديولوجيا ثالثة بتشكل خطر عليهم هن الاثنين، وبيتفقوا فعلا عليها، لا وبيتعاونوا على القضاء عليها كمان، وبعدين بس يخلصوا منها بيبقوا بيفضوا لبعض وبيشوفوا كيف بدهم يشقفوا وينتفوا بعض. اصبح بلاها عمرها ما كانت، ليش متمسكين فيها؟ اصبح اسمعي اللي جاي لانه كتير مهم. اولا سيدي العزيز، المجتمعات لا تقوم اصلا بدون ايديولوجيا سواء اتفقت او اختلفت معها، وسواء كانت بين قوسين دينيه او وضعيه. اي جماعه بحاجه لقضيه توحدها وتخلي افرادها يتخلوا عن انانيتهم، او على الاقل يتخلوا عن جزء منها لصالح الجماعه، لا وتخليك على استعداد لتضحي في سبيل سلامه المجموعه. والاهم انه الانسان بحاجه للاجابه على اهم الاسئله الوجوديه، وبحاجه كمان لمعياريه يحكم على اساسها سلوكه وافعاله. بريجينسكي المفكر الاستراتيجي ومستشار الامن القومي عند الرئيس الامريكي جيمي كارتر كمان هذا لا أحل طريقة لفظ اسمه، بيقول لك انه المجتمعات التي لا تؤمن بشيء في حالة تفكك. حتى فوكوياما صاحب نظرية نهاية التاريخ كان شايف انه الايديولوجيا ضرورة لاستمرار عجلة التطور. الليبراليين على سبيل المثال قدموا المصلحة والمنفعة وجعلوها معيار، اما الشيوعيين فطرحوا فكرة المساواة المطلقة كمعيار، بينما الاسلام على سبيل المثال قدم قيمة العدل وجعلها حاكم على القيمتين السابقتين. وبالمقابل واللذيذ فعلا انه عمك نيتشه كان واضح جدا بهذا الخصوص، واعتبر انه كل هاي الايديولوجيات يلي بتدعي المثاليه ما هي الا وهم محض، كل شيء عنده وهم وبلا معنى، عدم للعظم هالبني ادم. كارل مانهايم عالم الاجتماع الالماني قال لك انه غالبا ايديولوجيا وتلقائيا رح تنقسم داخل المجتمع لايديولوجيتين، ايديولوجيا الطبقه الحاكمه وايديولوجيا الطبقه المحكومه، الشيء اللي رح يؤدي لظهور صراعات بين هدول الطبقتين وحلها اذا بتنحل. وكمان قسم الايديولوجيا لقسمين، شموليه وفرعيه، يعني اما انه تشمل جميع فروع الحياة السياسية والاقتصادية والاجتماعية، أو أنها تكون متخصصة فقط بوحدة من هدول. وكمان قسمها لمنغلقة ومنفتحة وفردية ومجتمعية. وعلى فكرة الشيء اللي لسه ما قلت لك إياه إنه من أهم وظائف الأيديولوجيا هو إيجاد الحلول المقنعة والمقبولة للمشاكل اللي بتواجه المجتمع. ولقوهم مين هدول؟ قصدي هي الأيديولوجيات اللي عديتها لقيت حل لمشاكل المجتمعات اللي حلت فيها؟ بشكل عام اسمح لي اقول لك انه لا، انا ما بنفي انها فعلا ببعض الحالات قدمت حلول، لكنها بالمقابل خلقت مشاكل ثانيه واخطر من المشاكل اللي اجت تحلها اصلا. عندك الرأسمالية الليبرالية مثلا حولت كثير من البشر لمستهلكين نهيمين، ناهيك عن تغذية صفات كثير مثل الجشع والانانية، واضف لها الاستهتار، الشيء اللي خلى الارض حرفيا على كف عفريت بسبب التلوث البيئي والتغير المناخي. اما الشيوعية فكانت لسه اسوأ، حتى تقضي على مظلومية خلقت بالمقابل مظلوميات ثانيه كثير، وتحول كثير من البشر الخاضعين لحكمها لأناس تعساء. حتى النسوية يلي كان الغرض منها رفع الظلم الواقع على المرأة تحولت لمغذي لمشاعر الكره للجنس الآخر، الشيء اللي ساهم بتفكك البنية الأسرية وبالتالي المجتمعات وفقدان الثقة بين الطرفين، ناهيك عن الانتشار الرهيب لظاهرة الخيانات الزوجية وعزوف الشباب عن الزواج وإقامة علاقات جادة تثمر عن تكوين أسر صحية بيتبادلوا فيها الزوجين الأدوار والمهام، على حد قول المهندسة المعتزلة لوسي شوفي بكتابها خدعة النسوية الرهيبة يلي ألفته بعد ما تركت شغلها كمهندسة لتتفرغ لمهمتها الرئيسية مثل ما قالت، وهي تربية وإعداد أبنائها لتحمل تحديات الحياة وأعبائها. بس يا سيدي العزيز، وهي قصة الأيديولوجيا باختصارها. طيب والحل؟ الحل إنه ما في حل، وإنه هذا الصراع والتدافع رح يستمر إلى ما شاء الله. طيب سؤال على الهامش، عم بيقولوا إنه اليود بينفع وبيحمي الغدة الدرقية حال صار في ضرب بالنووي، أنت على حسب معلوماتك يعني بينفع شيء؟ هذا السؤال مفروض يجاوبك عليه طبيب مختص، لكن أنا وعلى حسب معلوماتي إذا صار في ضرب نووي فعلا هديك الساعة ما رح ينفعك غير عملك الصالح. أي
فهمت علي؟ عم حاكيك وعطيك شغله ترجع فيها لعندي. مع اقترابنا من نهايه هذا الفيديو اسال الله لي ولكم انه يبلغنا رمضان، وعندي لكم طلب صغير هيك هالقد. بدي انه نتعاهد سوا، نتعاهد يعني انه هالمره هي رح نخفف نسبه مشاهدتنا للتلفزيون بشهر رمضان المبارك قدر الامكان، ولا مانع من وجود استثناءات لقنوات مثل السبيل مثلا، رغم اني وللاسف وعلى حد علمي انه ما رح يتم نشر اي فيديوهات لإلي برمضان على قناه السبيل. بس مو مشكله، الجماعه بيضلوا اصحابنا، واكيد انه نقاطع كل المسلسلات المسيسه والمؤدلجه، ناهيك عن متابعه المسلسلات الخاويه من اي قيمه. واسمحوا لي اختم معكم بالايه اللي بتقول: وكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. خلاص مفيد، قررت بدي توب توبه نصوحه. ايه لاني استشفيت لك من كلامه لعماد انه الاوضاع ما بتطمن. وينك مفيد؟ حضرت لك كمان قائمه باسماء المسلسلات اللي بدي اطحها برمضان. والله كتار، شكلنا هالسنه هي ما رح نشوف مسلسلات. وينك مفيد؟ اكتب لك اسماء المسلسلات هي. ليش بدك تكتبهم؟ مشان تقطعهم انت كمان مفيد. اكتب لك اكتب. عندك ساعه. ومع نهاية الفيديو لا تنسونا من الإعجاب والتعليق والمشاركة، ولو أنتم جداد على القناة لا تنسوا أنكم تشتركوا وتروحوا تشوفوا الفيديوهات الماضية وتفعلوا جرس التنبيهات مشان تجيكم إشعارات بالفيديوهات الجاية. كان معكم أخوكم عماد، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم.